هناك ناس يركزون عباده القبور، واناس يركزون عباده القصور. شرك العوام وشرك الخواص. شرك العوام يعبدون القبور، وكلا الشركين مرفوض، اليس كذلك؟ لا تسجدوا لا للشمس واسجدوا لله الذي خلقهن ان كنتم اياه تعبدون. قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لمن؟ لله. اذا استعنت فاستعن، واذا استغثت فاستغث. اياك نعبد واياك نستعين. السلام عليكم يا الله يا رحمن يا وحيد يا رزاق يا قوي يا ستير. ها ماشي اياك نعبد، نوع من التوحيد، اياك نعبد. السلام عليكم رجال البلاد، ساس كل شيء كاع مازال الباد بوجي غادي يهزوك. امولا مليانة، اسبعه رجال، ثمانية بنات، الا لا مكنابش، اسيدي كسيكسو، الا لا مريقه. شحال العقيدة باقا عندكم؟ وفين مشى سيدي ربي عنده ال congé؟ فين مشى؟ عيط عليه الله معاك. اما في العلا مشى الوالدين، مال الوالدين؟ خلي الوالدين، امك راه كتفرج خلود، وباك راه كيضرب التنفيحه والمرطوب، كتعيط عليه اللي كيتنفح ولا كيضرب السباسه والجولف. فت فت قال له كتنفح، قال له ايه، قال له كنضرب غير السبيسي، قال له بحالي بحالك انت كضربها طايبه وانا خضرا، انا وياك راه مقادين. قال له عزل المخير في ولا الجروه تلقاه كلب، تلقاه هاب هاب، العفيون ولا الكالات ولا الجوانات ولا البنوات ولا الميلاص كلشي. الله يرحم عليها شيخنا، قال لك الا ما داك اللي تيكمي تيرتاحوا دوك الملائكة، ان النهار كله كان معاهم بالحياة، كل نهار كيبوخ على واحد، هكا ملك اليمين، هكا ملك الشمال، هاك مال البوريكو، هاك مال البورو، هاك السباس، هاك العفيون. ساكن دوك الملائكة يقيلوا غير بخاخن بحال chemin de fer، نهار كيماتوا الحمد لله اللي ريحنا من هاد الخيال، الله كيخيل غير يبات يبوخ علينا. الملائكة يبغيو يسموا غير الريحة الطاهرة النقية. يا سلام كذا عليك ولو كذا عليك، سبحان الله. اذا استعنت فاستعن بالله، واذا استغثت فاستغث بالله. يا الله ماشي يا الوالدين، وماشي الوالدين كيف والو، راه الله نهاك ان تتأفف من ابويك. راه امك ما تقول لها شي فالوالده، لا لا، فالوالد، لا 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 لا، ما تقولش لباك اوف، ما تقولش الوالدين اوف، لا، ما تنهضش باك وما تقولش امك، لا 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 لا. واخا يكون كافر باك ما تنهضش فيه، واخا يكون هو سيدنا ابراهيم باه كافر، واش كيعيط له؟ يا ابتي يا ابتي يا ابتي، تيتلطف مع باه كافر، ماشي شغلك فيه يكون كافر، واش تلطف معاه؟ الله مدح الدل، دل الدل، ياك الدل مذموم، ولكن مدحوا للوالدين في القران وللمؤمنين، اعزتنا على الكافر اذلة يا، وعاوتاني للوالد، وخفيض لهما جناح الذل من الرحمة، ولكن ما تدخلوش التعبدي، والديك ما تدخلوش التعبدي، لا ما تدخلوش، لا، خلي العبادة لله، وباك وامك احسن اليهم، وبالوالدين احسانا، ماشي استعانه، احسانا. حتى قالوا العلماء اذا كان الانسان كيصلي النافلة وعيطوا لوالديه باه ولا امه، يدير السلام عليكم، نعم با، نعم با، نعم، وجابوا له الدليل من عند جابوا الدليل؟ من عند جريج.